بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين كبرات أحواتي أحاتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنهم بأراس تمهرنا رب العالمين وفقنا ننويه جزي أبناء فقهنا نزارب زلنا أبز حلف جزي أقداس زخوني أبوشت سلاتنا زركبو كم سجود السهو يخونو كمون سجود التلاوة دا مسألة تزاربنا نيرنا لومون كابت صلاة كي وزعنا بزعباء صلاة الجماعة كنزاربنا كل جزي الإسلام دين الإسلام بحادك نحبرن جماعة نكونن كمو دماني كل عبادنا النفوت مدما بتوحد أما علتي حمشت جزي بحنساب كوينا جماعة كوينا نسجد كمون بزح بزبلة دماني أب جوامع دماني جمعة وين تأكبنا نسجد كمون كابو زعابي دماني يوم العيد دما جماعة خوينا نسجد كابو زعابي دماني أب يوم عرفة دماني ببزح ملايين زركبو دماني جماعة خوينكا يسجد مالتيو الإسلامنا كل جزء بحاد خوينكا تدتشرع عبادة جماعة خوينكا كجبر زلو أبتي جماعة رب دأزوزو أبو كن ركب نايقدني خون مالتيو صلاة الجماعة في المساجد شعيرة عظيمة من شعائر الإسلام مس جماعة حمشت وقت السجد حادي كابتي عبيتي ملليتات ناي إسلامنا حادي كابويو صلاة الجماعة واتفق المسلمون على أن أداء الصلوات الخمس في المساجد من أعظم الطاعات حمشت وقتي أب جماعة وين كاك تسجد مس جماعة كابت عبيتي طاعة نابرب زكرارب حاد انتاي انت لألكا حمشت وقتي مس جماعة وين كان مسجد تسجدو زي كابت زبولتو نابرب زكراربو عبادات يوم فقد شرع الله سبحانه وتعالى لهذه الأمة الاجتماع رب العالمين دماني نزاء مازئان أمة محمد دماني مس جماعة خوينا نسجدو سلوات دما بزحي غيرو لنا حدي كم تقدم بلنا دتقسنا صلاة الجمعة يو كمون الصلوات الخمس زن حمشت وقتي كف فجر الجمير كاكسب العشاء زلوا كمون صلاة العيدين لنا كمون صلاة الكسوف لنا صلاة التراويح له زيتات كله بحسب مس جماعة خوينكا أبو حادي جزء دفت أمو عبادائهم وأعظم الاجتماع وأهمها الاجتماع بعرفة طبعا تزعبي عامت زدقاقم عبي جن جماعة وببزح جماعة زركبولو أبي يوم عرفة يوم الحج الأكبر الزدماني الذي يشير إلى وحدة الأمة الإسلامية إسلام كلاتهم حنت عينتهم أب عقيدة أب ابنت مالتيو حدا يربي مسبولو أبقى كمون حدا نبيهم ناب حدا قبلة كمون دمانا حنت كتاب زلاتهم كل جزء مجتمعين يوم وربنا عز وجل وين اجتماع كنقبر كمون تفرق نخي نقبر تفرق ندمت دماني نابو قصنا كنا معدو يبلنا نابتين كلاتنا جماعة زي أسرنا زخونة ناب حدا زي ترنف نابو إنا تعزيزنا مالتيو إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدوني لربنا عز وجل إذا أمة زي حنتي أم مشرق الأرض ذلو أم مغرب الأرض ذلو كلاتهم نبحنت قبلة نحاد ربي نحاد النبي زخوتلو حنت قرآن زلاتهم كلها زي عبادات زي وشعائر دينها دماني كل تدين دماني حنت عينتيو أب كل الدنيا حمشت وقتي سجد كلهم صلاة الفجر تسيكا كلت ركعة يسجدوا أم مشرق الأرض دلون أم مغرب الأرض دلون كلاتهم بحدي بب أوانهم بب تجزيهم بب توقتون سبحان ربي الأعلى زبلو نحد ربي دعذملو دخبروا له إمالتيو وشرعت هذه الاجتماعات العظيمة في الإسلام لأجل مصالح المسلمين زي بحنسب كوينكا جماعة حمشت وقتي أب حدا بوتا كوينكا أب حدا مسجد كوينكا تسجدو دما بزح فوائد دلوئي ففيها التواصل بينهم ننحل حدكا ترخبولو وتفقد بعضهم أحوال بعض كما يكم دلو أكل بيت فيو تتسألي ودو إلكا ننحل حدكا محبات قبرلون بزح فوائد ركبونيو
وغير ذلك مما يهم الأمة الإسلامية ببعينتهم كل أمة محمد بحاد دتر نفت دخونه شعوبها وقبائلها استفالالي قبائل استفالالي عينتات زلو بحاد دتر نفوليو. ولذلك ربنا عز وجل أب سورة الحجرات مبل 13 آيان تايلو يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. نحنا يبلا له ربنا عز وجل كاب حنت نفسي إنا خلقناكم من ذكر وأنثى أبونا آدم أدينا حواء أمو كابو دماني تبازحكم تفاريخكم دماني هزبتات كوينكم قبائل دماني كوينكم إزي كاب عد إقليو زي كاب عد إقليو نختبهالو نختفالو تقولو دا أنبري من كام من يبلت زرئي قدايا يكونن مخنيات ربنا عز وجل تايلو إن أكرمكم عند الله أتقاكم كابزهم كلهم قبائل ديوم هزبتات ديوم نابربي اتزقربه نابربي يعني كبرت زلو مني تتبهلو أتقاكم فرح رب زلو نسيء نابربي زقربه سب نسيء رب سبحانه وتعالى ذكرمون يعني رب سبحانه وتعالى زخبرون زخونه فرح رب ترح زلو ينبر عد إقلن ويدماني نايقل جماعا سلازخ تبهادا أيكونن. ولذلك إزي عينة إزي بحنساب كوينكا أبحاد مسرع بحاد تأكيبكا تسوقدوزي كابتي حونت دفتر مالتيو. وقد حث النبي صلى الله عليه وسلم عليها ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام نزي جماعة زي نخنسجد أب جماعة خنركب دماني بزوح مدففاء بزوح تحريد جيروملنا وبين فضلها وعظم أجرها كما النبينا محمد عليه الصلاة والسلام تأجرون تفضلون دماني قليز أملنا أتي مس جماعة خوينو أب صلاة تسجدن أتي نبينو خوينو تسجدن أتي مس جماعة خوينو تسجد دولو 20 أجر له اتخني حنت أجر اللاتو نعم كلاتهم سجدهم يمدلو لكن أب فضلك متصخلو أب أجرك متصخلو تومس جماعة سجدو يبلزو أب قل سلو علو حديث 25 أجري يبلز إبلك أب قل يدماني 20 دبل علو مالتي. وقال عليه الصلاة والسلام نبينا محمد عليه الصلاة والسلام من انتايلهم صلاة الرجل في الجماعة تضعف على صلاته في بيته وفي سوقه. اتي أب جزء كومو دماني أبوتانا يسرحون كوينو دسجدن اتي مس جماعة كوينو دسجدن نايتي مس جماعة دسجد 25 فضل ألو وإلهم. وذلك لهم إذا دماني إذا توضأ فأحسن الوضوء انتدى حدثب وضوء جيرو ريخاتا وضوء كمان حسن وأحسن دبهال اللوا أحسن مالت بقيرو وضوء زقبره ثم خرج إلى المسجد نام مسجد دمانه دخده لا يخرجه إلا الصلاة بجكا صلاة تزي كونو كالي انتدى دي بقوسو لم يخطو خطوة إلا رفعت له بها درجة. حنت سقمتك خيدون كله أجري ويدماني درجو كبيبلنا بأبك المربي أب جنة مالتيو وحط عنه بها خطيئة بتاخل إتسقمت دماني حنت زنب جيرواز نبرد ماني يدمسسلو لهم. فإذا صلى انت دعا سجدو دماني لم تزل الملائكة تصلي عليه ما دام في مسلاه سجدو دماني كند بددي له زخيد لا كوفيلو دماني تسبيحو دقبر كوفيلو دعو دقبر كوفيلو ذكر الله زقبر دماني كساب تسي دماني ملائكة دماني استغفار قبرلو دعاء قبرلو إلو مالتيو. مبار حكمها صلاة الجماعة بزحات علماء انتا يبلو أبزن حمشت وقتي واجب يبلو مالتيو مقدل الكتاب والسنة أب قرآن الكريم أب سناسي نزي واجب يدبلو. طبعا قال علماء قالوا واجب يدبلو قال يوم دماني نعم واجب يكونن دبلو لكن تم واجب يزبلو كالقرآن الكريم انتهى له مرتعد وسدو انت لا تبهلو أب سورة النساء مبل 200 آية وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك. انت دعا
ሰላት ትሰግድ ኣለኻ ኮይንካ ፈልተቁም طائفة ምሳኻ ጀማዓ ኮይኖም ይስገዱ ካብኣቶም ትብል ደላ እዚ በኣሪ ፈልተቁም طائفة ካበለ الأمر للوجوب ግዴታ ምዃኑ ዘረድኣና ይብሉ ምኽንያቱ ይብሉ እዚኣኮ ዝኣያ እዚኣኮ ኣብ ናይ ኾፍ ያመፅያ ደላ ኣብ ግዜ ፍርሒ ክኸውን ከሎ ፀላእ እንተደኣ መፀካ ኣሎ ኮይኑ እሞ ድማ ብሓለዋ እንተደኣ ኣለኹም ኮይንኩም እስኻ ክሰግድ ከለኻ ጣኢፋ ገለ ጉጅለ ትስገድ ምሳኻ እቶም ድሰገዱ ድማ ይኸዱ ብድሕሪኦም ደለዉ ድማ መፅኦም ድማ ምሳኻ ይሰግዱ ካብ በለሲ እዚ ኮ ግዜ ፍርሒ ኮ ምስ ጀማዓ ኮይንኩም ስገዱ ኣብ ደደለኹም ኮይንኩም ኣብ ደደለዎ ኮይኖም ክሰግዱ ኣይኣዘዘ እንተደኣ ምስ ጀማዓ ካብ ኣዘዘ ኣብ ግዜ ፍርሒ ኣብ ግዜ ሰላምን ኣማንን ድማ ጀማዓ ግድን ምዃኑ ይደረድ ይብሉ ማለት እዮም ከምኡ ውን ሓዲث ኣለና ሓዲث አቢ ሁረይራ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أثقل الصلاة على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الفجر تازخبدت نتوم منافقين وكوني كابزن حمشت وقتي صلاة العشاء صلاة الفجر يايلهم ولو يعلمون ما فيهما أبو زركب أجري أب جماعة زركب أب صلاة العشاء أب صلاة الفجر انت زفلت ونيرم لآتوهما ولو حبوا ولاكو كلت تدسؤنو في حق اندابولو المتيوم أبت جماعة مسترخبو نيرم دحاري لهم النبي عليه الصلاة والسلام ولقد هممت أن آمر بالصلاة حتى انت حاسبه يقولوا النبي عليه الصلاة والسلام صلاة إقامة خجبروا موني بدحريو دسجدو مسجمرو فتقام ثم آمروا رجلا يصلي بالناس نسخاس قدومي خايلة أنا كابعتهم كيدة ثم أنطلقوا معي برجال قال قدماني سبات حيزة دماني عنجت حيزهم دخودو ثم أنطلقوا معي برجال معهم حزم من حطب أعصاو حيزهم عنجت حيزهم دماني قال يوم دمان مسايك خودماني إلى قوم لا يشهدون الصلاة نتهم صلاة ديمت زلو كقاصلهم يلنيره لا يشهدون الصلاة فأحرق عليهم بيوتهم بالنار غزاوتهم سني بحاو منددكو نيره إلهم لكن انتي داني قلعتنا نستنالو انديوم اذا انتي زردانا النبي عليه الصلاة والسلام رحيم رؤوف اذا كابولو انتي مالتيو اذا صلاة الجماعة زي انا يقدن مخانا تردئ مالتيو فدل الحديث على وجوب صلاة الجماعة سنة قديتها مخانو يزردئ يبلو مالتيو وذلك لأنه نتهم دترفو كان مسجدكو النبي عليه الصلاة والسلام بمتاي قليت أمم كاب صلاة العشاء فجر بفلاي دترفو كابتم منافقين لهم سميهم النبي عليه الصلاة والسلام كمون كم زجيرة دما نمقاصل كوني رجزاوتهم كابلو ازي قديتا مخانو صلاة الجماعة قد كيدي زرد كمون حد اوان ناب رسول عليه الصلاة والسلام حد عين سور مزيئو يا رسول الله لوم انا سني زمرحنن مسجد يبلين امو اب غزاي دوك سجد مسبلهم اذان كاذن كله تسمع ديلمو الله اكبر كبحال كله حي على الصلاه كبحال كله اذا اذان اذا تسمع ديلمو هو سمع اذان داني فاجب لا اجد لك رخصه بل ناي جدن مصايخه انا فقاد كبكاي كلني وي دماني مخنيات كقبول كبل اي كلني الى النبي عليه الصلاه والسلام ولذلك وأزكو عين سور كله كنا جدا كتبت على كحبل وسني انبار كالي سب عذر دي بلو كابزا صلاة جماعة زي أكتر في بلون مالتيو كم وين النبي عليه الصلاة والسلام من سمع النداء فلم يجب فلا صلاة له إلا من عذر دبل دمان له بعذري بمخنيات بحمام بخلة مسان تزي كوينو صلاة الجماعة ديمت سب صلاة يبلون إلهم صلاة يبلون مالت أجرو ملو أيكونن ملو ودخون صلاة يبلون إلهم كموين ابن مسعود انتايبل والله يبل لقد رأيتنا أبجزينا سنتتري أبجزي الصحابة يبل وما يتخلف عنها كابزا صلاة الجماعة ترف ما نم سبعين برن إلا منافق معلوم النفاق تم نفاق دلهم فلوت أدخون سبات تزيكونوا كالي سبع يترفني نيرو يبلو مالتهم إذن ازي نسبوت كخون كله دق انستيوغن
كمو دما ناشتو أبلغ زي بصحو جن قديت هيكونن ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام بزعبان يدق نستيو وبيوتهن خير لهن إلهم أب جزاخ سجدا نسي بلز جزأني بلزأن إلهم إذا جزأني بلزأن كبل خلو أب مدينة إزي مدينة داس قدون كله النبي عليه الصلاة والسلام ناي مدينة دماني فضلاتو أجرناتو بزحيو مسكم تايبل له أب جزأن دسجدا نسن أب جزا مسكاد نسي بلزأن كابولو قال نستيتي نمسجد نختمت قديتا أيكونن مالتيو وتجب الجماعة في المسجد على من تلزمه على الصحيح تم علماء اختلاف ولا تقبروا تي صحيح كل زمر تعتاد كتير كالخاجن تا صلاة الجماعة نايقد مخانائي ومن ترك الجماعة وسلى وحده بلا عذر صحت صلاته وبدي عذر أبجز أخوينو نبين أخوينو دي سجدة تا صلاة صحيحة لكن واجب سلا دقدفة ذنباتي خلقها يبها ليبلو مالتهم إذن تايد ردأنا زي صلاة الجماعة زي عبي فضائل كم دمان أجر كم زلوه كم وين إذا دخل الرجل المسجد انتدأ حادث المسجد انتدأ مزيئو وقد صلى سبع دمان انتدأ سجدهم سأني حمو هل يجب عليه أن يسلم مع الجماعة الصلاة التي قد صلاها أولا انتدأ أبجزا ويدمانا أبدخون يكون مسجد سجدو نابزا مسجد زي ما علم دينيرو ويقليلو انتمتse نسوم دماني جينا يسجدون كسجدوا أني حمو هل مساعتهم دي يسجد انتهي بالعلماء لا تجب عليه إعادتها مع الجماعة قديتها واجب كايو يسجدون دمدلو جماعة مسوم سجد واجب عين بلونينا وإنما يسن له ذلك لكن انت سجده كاب نبينو كوف دبل مسوم كوينو انتدأ سجدون زي أجر اللوس بل سنة إيلهم والأولى فرد تقدميت فردو عز إلو مالتيو والثانية نافلة تخاليت دماني سنة تقونلو ويلهم لحديث أبي ذر حديث لنا أبي ذر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي عليه الصلاة والسلام تايلهم كيف أنت إذا كان عليك أمراء يؤخرون الصلاة عن وقتها أو يميتون الصلاة عن وقتها كيزين تدعى مجيوتهم دسكودتهم حلافنا زتوهاهم سني نتا صلاة هبدي وقتان تدعى يسودوا له خينهم قلت فما تأمروني منتهك قبر مسبلة قال صلي الصلاة لوقتها نسخة أبتا وقتها سجد دايلهم فإن أدركتها معهم فصلي مساعتهم دمان أدونجهم دمان ترى سجدهم ما دما مسؤومين سجدي لمو فإنها لك نافلة سنة تكون لك أي لمو تقدم إذا سجد كايو تفردها أب وقتها سجد كايو خازيهم دمان وقتي ما حلفهم سجد له دحان مسؤوم سجدها نعخا سنة تكون لك أي لم إذن ترى سجدهم من سنيحهمها متيخا نبين خايت خونيخا مس جماعة أتوزو كل راجزين تا إذا ردنا مالتي نبين خايت خوني بالكان جماعة خوينهم سجد الله مسؤوم كين كسجد مالتي ولقوله صلى الله عليه وسلم للرجلين اللذين اعتزلا لصلاة الجماعة في المسجد كلت سبات متيوم النبي عليه الصلاة والسلام دا سجد خلو كلت يوم بت معدو بتهتسقعو كفيلهم مالتيهم دحار انتي داخلكم دي تسجدوا مسولهم والله يا رسول الله نحن بوتانا زنبرنا جماعة سجدنا إنا ترى أناكم دماني خي سجدكم تسأنيحكم نحن سلد سجدنا خفيلنا مسبولو انتي لهم من النبي عليه الصلاة والسلام إذا صليتما في رحالكما أبوتاكم أبتتنبرلو أبو انت دا سجدكم ثم أتيتما مسجد جماعة دمان انت دا أركبكم كالي جماعة فصليا معهم فإنها لكما نافلة سنة تخون لكم نعخاتكم مساعتهم دماني سجودي أخوهم يلوم إذن تا يرد أنا يبلو تقداميتي فرد تخون الكالا تخاليت دمان نعخا سنة تخون الكالا إذوين بحادة وقن تا إذا رد أنا مالتي اتي جماعة معرخ اندمنتاي درجة كم دلو أب إسلامنا مالتي كمون علماء انتا يذكرهم أقل ما تنعقد به الجماعة مس جماعة إنا هنسجد وي جماعة إنا سجدنا زبهال سني كندين تدعى خوينهم يوم
أقل الجماعة 2 بلا خلاف كلتا سبات انت الله خوينم تحاد إمام خوين تحاد مأموم خوين تختلو يسجدالو زياتهم جماعة سجدوا بيمدبحالو هو جماعينا سجدنا خال أي رخيب اختبل تقلقا لقوله صلى الله عليه وسلم لمالك بن الحويرث انتهي لما النبي عليه الصلاة والسلام إذا حديث زي أب رواية البخاري ومسلم زلو مالتي إذا حضرت الصلاة لما انت دقا وقت صلاة انت دقا أخيلو إلمو فأذنا أذن إخوم إلمو كلت يمدلو حديهم يأذن إلمو ثم أقيما إقامة دما نقبور إخوم وليؤمكما أكبركما حدا كاب كلتهم تزعبي دماني إمام كوينو دماني يسجدكم لهم النبي عليه الصلاة والسلام هذا قول النبي عليه الصلاة والسلام كلتسب انتدأ مزيخا جماعة حالفو كان تدأ تسأنيحو كلتيخا سجديخا ويونا بزخونو بوتا اللخم كلتسباتيخم مدو جماعة ديبلنا لكم أي تشغورو إقامكم غيركم انتدأ آذان سمعكم إقامة قبورو آذان انتدأ دي سمعكم دما آذنيخا بدحري دماني إقامة غيركم سجودو وليؤمكما أكبركم هاي لهم تعابي كاب كلتيخم يسجدي لهم طبعا أب علماء منهم إمام دخون مستخالي أحاديث ريوم فقيه بصلاة دخونه ويدماني حفظ زيادة زلون تدخون دماني إمام يخون مالتيو طيب كالي كابتي أقداس الزخونه أبزناي صلاة الجماعة كنفلتو زلنا مسجد تمتزموني أم مسجد كسوغدون تدعات أني حمخا بما تدرك الجماعة انتاي انت أركبك أخا جماعة أركبك تبهال مسبولو تدرك الجماعة بإدراك ركعة من الصلاة زورخ سجدوت أنيهم 3 ركعة سجدهم رابعتي تركعهم كله أب قيام كله وركب كايم جينا ركوع كيبوصحو ركوع حنت ركعة انت أركبك جماعة أركبك أخا تبهال لهم لأنه حديثا لنا حديث أبي هريرة الذي هو أخرجه أبو داود وابن ماجه وصححه الشيخ الألباني انتهي بال إذا جئتم إلى الصلاة ونحن سجود فاسجدوا يا سلام انت دعا مسجد انت دعا آتخا إمام أبركوع تتسأنيحو كابركوع مسؤركبو أب سجود تتسأنيحو كادمانا أب سجود كونيخا أركب مستاد اللواء مساءتو يخا إلهم إذا جئتم إلى الصلاة نحن مسجد انت دعا مزيخوب ونحن سجود أب سجود انت دعا تسأنيحناكم فاسجدوا سقاب زارك عزي عادة السوس خاطة الكاي تتسبي الله أكبر إلكا نفس سجود ورديخا أبركوع تتسأنيحا مخادمة الله أكبر إلكا ناي تكبيرة الإحرام الله أكبر إلكا ما نبركوع تركب مالتيو إذن إلهم النبي عليه الصلاة والسلام إذا جئتم إلى الصلاة ونحن سجود أب سجود انت لا تسأنيحنا سني فاسجدوا إلهم ولا تعدوها شيئا لكن أب سجود سلزركبكم ركعة خم دركبكم غيركم أي تقصروا ومن أدرك ركعة فقد أدرك الصلاة ركوع انت أركب كام جن بركوع كله انت أركب كام جن تاركعة أركب كاللخا صلاة أركب كاللخا ولا آخر صلاة انت أتصني حاول أبتاني مجرشة أب آخر ركوع انت أركب كامين تاركوع مسؤول من دحر دقاتخا جماعة أركب كاللخا مالتي إذن بما تدركوا الجماعة دول حنت ركوع انت أركبك جماعة أركبك لخا مالتي زي ناي صلاة الجماعة زي عبي زخوني أرستيو وإن شاء الله أبتدمت تحستنا دماني بزيادة كنتم تنينا ونسأل الله عز وجل أن يوفقنا لما فيه الخير والصلاح وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح وصلى الله وسلم على نبينا محمد